والله شنو هي الدراسة؟ اوقف اوقف حيدر، توقف. شنو هي الدراسة؟ نفس دراسة على نسيت عمر بن سعد. اي شنو هي الدراسة؟ يقول عمر بن سعد. اي اسمع. يقول لعنة الله عليه، صح هو ملعون، بس يقول قائد شجاع عظيم خلد التاريخ، يقول اجداد اجدادكم ذكرى، فعلا صحيح. هسه انت هم قدك ابوك ذكرى، هسه صرت انت ذكرى، هسه ابنك ذكرى، وابن ابنك ذكرى، تاريخ. ما علينا بالثواب اللي هذا شيء اخر. بس قل لي اللي تاريخ شلون خلده وخلد ابوه ابن ابي وقاص اللي فاتح مصر، فتح سوريا، فتح وايد سوالف. قائد هو عظيم. يعني انت داير مدارس على ابن وقاص؟ سعد بن وقاص مدارس عليه؟ دارس عليه دراسة. احنا ما عليك نفاق، احنا بشجاعته. لا لا، نفاق عندك، ولكن.